مرحبا بكم في مطبخ نويتا. اليوم ان شاء الله غنصاوب الكسكسو. عندنا المقادير: اللحم، البصله، مطيشه، المعدنوس، البزار والسكينجبير والخرقوم والملحه والزيت. نخلطوا الكل حتى كيتقلى مزيان على هذا الشكل، كنزيدوه الماء ونسدو عليه حتى كيطيب. ملي كيطيب كنضيفوا ليه يعني هذاك الحمص، وكنكونوا وجدنا الخضرة ديالنا، الخيزو، les choux، كلشي هذيك الخضرة ديال الكسكسو. كناخذوا الكسكسو ديالنا كنديروه في هنايا، كنغسلوه مزيان بالماء ونصفيوه وناخذوا شوية الزيت وندوزو عليه هكا الزيت، نبلبلوه بالزيت ونخليوه يرتاح. من بعد ما طاب لينا اللحم كنضيفوه يعني في الكسكاس، الطنجره ديال الكسكاس، كنضيفوا الخضر اللي قاصحين، كنخليو غير القرعة هي الاخرى و les choux. كناخذوا الماء كنفوروه مع ديك الخضرة اللي لحنا، كناخذوا كاس ديال الماء كنديروا فيه الملحة، من بعد كنخليو الكسكسو ديالنا كيرتاح وصافي، وكنديروا تفويرات ثانية وهذا الكسكسو ديالنا موجود بالصحة والراحة. ولا بغيتو الكسكسو كاين الفيديو الطويل.